نقص. عسلامة، ان شاء الله عيدكم مبروك، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، وربي ان شاء الله يعيد علينا كل عام، وان شاء الله أمة الإسلامية كلها بخير. اليوم الغالب صورت معاكم فيديو الصباح كيفاش طيبت الخبز، كيفاش ذبحنا وكيفاش سلخنا. اما الغالب جيت نعملها في المونتاج وخليته باش يتشارجه. يا اخي ولدي بيرم لعب بيه التليفون فسخ لي الفيديو حسيل. يا اخي كان عملت معاكم فيديو العشية وقتها نقطعوا في العلوش، ولهنا ولدي حب يتعلم اليوم التقطيع، حب يتعلم، قالك اليوم نحب نقطع عني العلوش. قلت له باهي، سيبون شديت معاه ونوري فيه كيفاش يقطع، وهو حب اليوم حب يتعلم فيه العلوش. ميسالش، قلنا له باباه قال له ميسالش قطع انت. و شفتوا له هنا كيفاش يتعلم. عطوني رايكم، اول مرة راهو اول مرة باش يقطع العلوش، ما شاء الله عليه. معناتها والله رتحنا في الاول، رتحنا العلوش الاول، البرشني كمل اشطر ودش، الباقي كمل تاني. هذيك مريم كيف تشبحوا فيها كيفاش قاعدة تتفرج، عاملة كيف قاعدة في القاعة و ترى شنو تحكي هوينها حسيلو. بديت نقطع فيه العلوش، خاطر راني نقطع باش نطيب بيه يوميا تاع اللحم وكل تاع الماكلة العادية تاع كل يوم. نقطع الكل، ونحطه في الساشيات، ومتاع المشوى نحطه واحدة، ومتاع هذايا كمل الأول. هذا جاب لي برشني. ونحط متاع كل يوم الماكلة معناتها في الساشيات، ولا متاع الشويين ولا حاجة نحطها في نحطها واحدة معناتها. ديجا تو تشوفوني كيفاش باش نقدد معاكم القديد، نحط direct على بلاصتي معناتها، فرد مرة نقدد ونقطع والنحم متاع الشويين وكل شيء فرد مرة، ما باش ما نتعطلش، باش من بعد مش كل حاجة واحد. هذاك العلوش هو اللي تقطع وحطيتها بعيد شوي، خاطر لازمني نفرز البرشني واحدة والعلوش واحدة. و حسيلو هني مريم شوفوها كيف تشد معاه. ان شاء الله كل عام احنا حيين بخير، وربي يحيينا الامثال، ونرحب ب les abonnés جدا، واقول لكم ان شاء الله ربي يدومكم نعمه، والمتتبعين اللي تبعوا فيا ديما نقول لهم، وينهم كومنتاراتكم، وينهم تشجيعكم، وينهم لايكاتكم، خاطر ديجا تتفرجوا تدخلوا تتفرجوا من غير ما تعملوا حتى شيء. حبيت نشكر اللي تبعوا فيا ديما ويشجعوا فيا، ونقول لهم ان شاء الله عيدكم مبروك، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله ربي يحفظنا ويحفظ أمة محمد أجمعين. و هكا لهنا كيما تشبحوا c'est bon. C'est bon، قريب يكمل التقطيع، مازال شويه. الشطر هذاك باش يخليهولي حسيلو ويقولي ça y est juste. مريم خوك déjà معناتها شدت معايا مريم لهنا، كما تشوفوا فيه هذاك اللي نحكي فيه كله باش نعمله قديد، معناتها الشفاط في الجناب و déjà الضلوع هذوكا زاد باش نعملهم. علاش نحيتهم هكاكا؟ باش نعملهم قديد. ها ماما، ها تعالى ماما. حسيلو البنات، والله وجعني الفيديو متاع الصباح، حبيت نشارككم ال détails كلها ولا كيفاش ذبحنا وكيفاش حضرنا الخبز وكيفاش. والله العظيم صدقوني كي جيتني نشوف التليفون نلقاه تفسخ، والله العظيم وجعني وجعني. هنا هذا جديد نحضر فيه وكل حاجة بالكتبة، معناتها واحد ما كاتب اللي هو باش يتفسخ وكهو. يعني شاركتكم الفيديو متاع العشية، معناتها متاع الصباح ما كتبتش باش نشارك تشوفوه، يا اخي شاركتكم فيديو متاع العشية. كما تعرفوا حوسة العيد وسخ العيد والله هي محلاها راهو. ومن بعد واحد يبدا صدقوني بعد حلاوتها معناتها في التعب وكالحركة الحوسة بتاع العيد والدوارة والتسيق وكل شيء. ومن بعد والله العظيم حتى التعب يهون، عرفتوا، surtout كيما في وضعيتي اني الكل، والله العظيم عندنا صغار وبيبيات الكل، باش نعملو كهو واحد. حسيلو البنات كما تشوفوا هي c'est bon، الشكاير قريب نكملهم، هذاك نحط فيه في شكاير، كل شكارة فيها قطعتين ثلاثة باش الطياب معناتها نتاع الطياب اليومي نتاعنا. وش اسمه كيما قاعدين نشوفوا، شوفوهم الاولاد كيفاش يلعبوا، كيفاش عاملين في هما. جاب ربي محلاها، واحد عنده بلايصه partie برا تحمل الضحك وتحمل معناتها وين اللي ينجم الحوسه نتاع العيد وين وين قد حركته الكل، معناتها juste يخسر كان يدخل من بعد الداخل يعمل مسحه للكل وكهو. ها يا سونا، ها يا سينو، يا سونا، يا سينو، ها هو بابا، ها جبتي انت. هنا الولاد نعمل في المونتاج وهما يتعاركوا على الشوكولاته، اشرب وهما يتعاركوا على الشوكولاته، والله العظيم صدقوني بقى بيرم وياسين يتعاركوا على كعبة شوكولاته. لهني presque كملنا و c'est bon. هذاك كتف ريتو قطعته هيك، قسمته على ثلاثة باش كيش نعمل شو اسمه هي الكوشة هذيك، ولا نعمل اللحم في الجرة، ولا نعمل حاجة، عرفتوا نلقاها كاملة معناتها ما نقعدش نلقط في الساشيات. الكتاف الثلاثة عملتهم هكاكا، معناتها ضربتها قسمتها اما حطيتها في بعضها و sachet واحد معروف معناتها باش ما تلمسش. و déjà كي نستعمل هذاك المشوي خليته نحيت للكل ثلاثة presque ولا أربعة طروف كيما هذاك، خليتهم للمشوي. وهذايا الجديد متاعي شوفوا فيه في البان والموف، البان والبيج، المنقب هذاك الجديد متاع تو نوريكم كيفاش ملحته وقديته ومن بعد نشرته. تو نوريكم طريقة نوريهولكم، هاني déjà تشوفوا فيه. وتوا وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم باي باي، وان شاء الله عامكم مبروك وكل عام وانتم حيين بخير. يا جماعة برافو، حطوا like. باي.